أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني أعمى القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد ومن شيعة علي بن أبي طالب، ولم يجعلني من سائر الأمم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر ذنوبي ولم يفضحني بين الخلائق. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. الحمد لله الذي ستر ذنوبي ولم يفضحني بين الخلائق. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.